السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا كامل الأوصاف كاملا في ذاتي مكملا في أوصافه سيد الثقلين يا سيد الكونين ما خلق الله بعد ولا قبل إلا محمدا صلى الله عليك وسلم. يا نورا سميت محمد، نور من نوري في نوري وبنور الأنوار محمد صلى الله عليك وسلم. يا نورا سميت محمد، نور من نوري في نوري وبنور الأنوار محمد. يا كامل الأوصاف يا لين الأعطاف يا كامل الأوصاف يا لين الأعطاف قلبي لنحوك طاف يا ابن عبد الله يا ابن عبد الله. يا كامل الأوصاف يا لين الأعطاف قلبي لنحوك طاف يا ابن عبد الله يا ابن عبد الله. نور النبي نور مل البلد يضع عنبر نور النبي نور مل البلاد عنبر والمسك والجوهر من طيب رسول الله الله. يا كامل الأوصاف يا لين الأعطاف قلبي لنحوك طاف يا ابن عبد الله يا ابن عبد الله. على باب سيدنا النبي الله الله محبوبي ومطلبي على باب سيدنا النبي محبوبي ومطلبي ونعشق مصطابي على باب سيدنا النبي على باب سيدنا النبي محبوبي ومطلبي مشتاق قلبي لصاحه الله الله للي وصل للي وصل للي وصل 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 ومفرحه مشتاق قلبي لصاحه للي وصل وفراحه نفسي اشرب من راحه على باب سيدنا النبي على باب سيدنا النبي محبوبي ومطلبي يمم نحو المدينة ترى الأنوار واقصد حيما نبينا طه المختار واقصد حيما نبينا طه المختار. سيدي أبا القاسم إني هائم سيدي
أبا القاسم إني هائم عزتي اقبلني خادم بين الحلاه يمم نحو المدينة ترى الأنوار واقصد حيما نبينا طه المختار واقصد حيما نبينا طه المختار سيدي أبا الزهراء نرجو نظرا سيدي أبا الزهراء نرجو نظرا أرى قبة الخضراء ليل ونهار يمم نحو المدينة ترى الأنوار واقصد حيما نبينا طه المختار واقصد حيما نبينا طه المختار إن بغالي إن بغالي إن بغالي ومقام علي مدحك يا طه أحمد نلناه شفاها مدحك يا طه نلناه شفاها إن بغالي إن بغالي إن بغالي ومقام علي إن بغالي إن بغالي إن بغالي ومقام علي. السلام عليكم ورحمة الله.